اليوم غادي نهضر على واحد لو سيت اللي هو ساهل ديال الاستطلاعات، يعني لي كيسيونير. دونك فريمون سي تري فاسيل بور لي ديبيتون اللي باغيين يبداو الخدمه اون لين. ساهل، فريمون ساهل بزاف. انا هذا كنت تعطلت دابا باش نعطي الفيدباك ديالي باسكو كنت بديتو في شهر جوج. دونك درت فيه لانسكريبسيون في شهر جوج، يعني فيفري. فوالا ها هي لو 10 فيفري فين كان عندي اول مره، وبقيت عطلت حتى اقتنعت انه بصح كيصيفط الفلوس بلو، يعني ما مره ما جوج ما ثلاثه. دونك حتى تاكدت منه ودار جربوه بزاف ديال لي زامي اللي عطيت لهم حتى هما الفيدباك ديالهم كانت مزيان. سي بوركوا غادي نبي عليه اللي هو يوغوف. هذا يوغوف فيه دي كيسيونير استطلاعات، كاين بالعربيه الفرنسي لونجلي. الوغ فو بوفي شوازير لا لونغ اللي بغيتو. دونك ماشي بحال لي سيت الاخرين كيكون اوبليجي يكون عندك مع لونجلي ولا مع الفرنسي باش تقدر تجاوب. هذا بالعربيه كيلكو سوا، يعني كتقدر دير له تراديكسيون من هنايا. وديك الساعه vous choisissez la langue اللي بغيتو، يا الفرنسيه يا لونجلي يا العربيه. الوغ لو سيت هو هذا، غنخليه لكم في لابار دانفو. دونك ملي كتجمع 5000 نقطه وفاسي دغيا كتجمعها 5000 نقطه كيصيفطها لك في الويسترن يونيون، فيها كتجيب لك $50 500 درهم. دونك كل 5000 نقطه $500، و33000 نقطه كتجيب لك 3000 درهم. دونك انا نعطيكم واحد. دونك هو هذا اون جينيرال، هو هذا لو سيت. انا شنو كندير كيفاش كنت كنخدم فيه. كيفاش كنت كنخدم به، انه كنت كنخليه كيبقى من انت داك الميل اللي درتي به لانسكريبسيون كيصيفط لك فيه لي كيسيونير الاستطلاعات، كنخليهم حتى كيتجمعوا. باغ لا سويت كنجي الجيميل ديالي كنكتب يوغوف هنا في لا ريشيرش وكيطلعوا ليا، وكنبدا كنخليهم واحد بواحد وكنبدا ندير فيهم وكنبدا نجاوب على لي كيسيونير. نعطيكم اكزامبل ديال لي كيسيونير اللي كيدير. مثلا هذا فوالا هذا ما كاينش. سواء نمشيو لاباج ديالهم نيت. فوالا تيك سو. فوالا هنايا كيقول لك فين كتسكن. ماروكو. اوكي. par la suite quelle région. Casa. quelle portion différents sujets les résultats. هاد الكيسيونير فيه 30 بوين. alors le revenu تقدر لي ريفوني ديالك تقدر تقول اكزاكتومون شحال، تقدر تقول جو نو سي با، تقدر تقول جو بريفير نو با ريبوندر. pour moi je sais pas. alors quel est le plus haut niveau d'éducation de qualification professionnelle que vous avez atteint. enseignant master équivalent. ok. là-dessus en plus je n'ai jamais filmé. non. reçu actuellement des aides de gouvernement. non. laquelle des propositions suivantes décrit le mieux votre situation. voilà. الصراحة temps plein. êtes-vous employé travailleur si les deux situations s'appliquent. veuillez penser employé travailleur. بلوش الصراحة. parmi les situations suivantes laquelle je possède une petite entreprise, je travaille en freelance.
Voilà. Estimation actuelle de personnes employées en France de l'organisation. Je ne sais pas. Alors, parmi les secteurs suivants, lesquels décrit le mieux je sais pas. Parce que là, je mélange mes biens privés et publics. Donc, de quel secteur Alors, كاين شوية ديال الماركتين شوية ديال هذا voilà. Par la suite, parmi les propositions suivantes, exactement. Infirmier, médecin, chirurgien, autre profession, secteur. Développeur de logiciels, administration, profession. Banquier, analyse financière. Ok. Actuellement occupé sur un poste cadre gestionnaire. Je suis le président. Nominaliste. Le développement. Cadre, conférence, fourniture, e-commerce. Installation, gestion. Recrutement, formation, développement professionnel. Finance, comptabilité. Cité, e-commerce, comptabilité. Développement commercial. Trois. Quelle mesure êtes-vous? Très certainement. Êtes-vous prioritaire à un cadre de logement que ça? Entre oiseaux. Mille d'un enfant. Bien.
الوغ فوالا ها هما دابا ملي كتسالي هاد الكيسيونير كانت عندي 100 نقطه ولات 130. دغيا فاسيلمون كتبقى كتجاوب على دوك لي كيسيونير كاملين اللي كيكونوا تصيفطوا لك باغ ايميل، ولا ملي كتدخل الكونت ديالك كتلقاهم كل نهار كيعطيك واحد يعني كل نهار وشحال كيعطيك ديال ساو. ها هما كيعطيك بزاف يعني فاسيلمون زعما فريمون فاسيلمون كتسالي كتاكروشي عليك 5000 بوين اللي هي كتسالي $50 باغ لا سويت. اون فوا كتساليها هذه ما كتبقاش غريزي صافي. من بعد كتدخليهم لي كوردوني ديالك ولي زانفورماسيون ديالك باش كيصيفطوا لك فلوسك في ويسترن يونيون. وما ما كيكذبوش يعني ما كينصبوش على الناس. يعني مجرباهم انا مجرباهم عطيت لادريس ديالهم لشحال ديال لي زامي ديالي ولا فامي لي سا مارش لي زعما صيفطوا لهم فلوسهم. دونك اون فوا مثلا صيفطوا لك هذيك 5000 نقطه كترجع زيرو، كتولي عندك زيرو بوين. وكتبدا تاني كتجاوب على كتجاوب عاوتاني على لي كيسيونير توصل تاني 5000 ويصيفطوها لك انسي دو سويت. مي الكونساي اللي عندكم من الاحسن ماشي غير توصل 5000، كمال توصل لواحد 30000 نقطه باش تجيك ديك 3000 درهم مزيانه من الاحسن. ولي كيسيونير نتوما كيما شفتوا زعما ماشي شي حاجه لي فاسيل وكاينين طول لو طون زعما كل شويه كتلقى كيسيونير. C'est tout. Alors c'est tout pour le site. Merci de votre attention.